الملاك الصغير. ما رأيك أن نتعلم أصوات المركبات؟ واو أجل. سيارة إطفاء وي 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 وي. سيارة الإطفاء وي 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 تطفئ النار وي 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 تنقذ الناس وي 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 وي. سيارة الإطفاء. أها سيارة الشرطة. ويو ويو. سيارة الشرطة ويو ويو إلى النجدة ويو ويو تمسك الأشرار ويو ويو. سيارة الشرطة. حسناً التالي. واو قطار تشو. القطار يقول تشو على السكة تشو. هيا نسافر تشو. هذا قطار. انظر سيارة سباق. فروم فروم. سيارة سباق فروم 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 فروم. سريعة كالبرق فروم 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 فروم. في الميدان فروم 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 فروم. سيارة سباق. ترى أي مركبة تليها؟ أبي دراجة نارية. فوم فوم فوم. دراجة نارية بوم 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 تنتقل بوم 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 في المدينة. بوم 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 دراجة نارية. دراجة هوائية. رينج رينج. دراجة هوائية رينج رينج رينج. ترن جرسها رينج رينج. عجلتها تدور رينج رينج رينج. دراجة هوائية. حسناً التالي. واو هذه طوافة. تشوبي تشوب تشوب. طوافة تشوبي تشوب تشوب تشوب. في الغيوم تشوبي تشوب تشوب تشوب. عالياً تشوبي تشوب تشوب تشوب. الطوافة. انظر إنها طائرة. وش طائرة وش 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 وش. تطير وش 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 في السماء. وش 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 الطائرة. هيا نقلب الصفحة. انظر الإسعاف. وي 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 وي. الإسعاف وي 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 وي. للنجدة وي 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 وي. تنقذ الناس وي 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 وي. الإسعاف. انظر الجرار. تشك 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 تشك. الجرار تشك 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 تشك. على العش تشك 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 تشك. بالمزرعة تشك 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 تشك. الجرار. لقد حان وقت الوجبات. أوه رائع. لذيذة. قرصاناً سأكون فتعالى نلعب صديقي. لنرى ونشاهد ما يكون في قاع البحر العميق. رائع، وجدت لباس القراصنة خاصته. واو، انظر صغيري جاد، وجدت بعض بالونات الماء. القراصنة ذهبوا إلى البحر ليرونا ما سيشاهدون. لكن وقبل ذلك بالقنابل بدأوا يلعبون. هيا أصحاب، هل نستطيع اللعب معكم؟ نحن قراصنة أيضاً. بالطبع، تعالوا. ياي! القراصنة ذهبوا إلى البحر ليرونا ما سيشاهدون. لكن ما يمكن رؤيته بالقنابل كانوا يلعبون. هيا أصحاب، هل نستطيع اللعب معكم؟ انظروا، لدينا المزيد من بالونات الماء. القراصنة ذهبوا إلى البحر ليرونا ما سيشاهدون. لكن ما يمكن رؤيته بالقنابل كانوا يلعبون. أيها القراصنة، هل تحتاجون لبعض المساعدة؟ أجل. القراصنة ذهبوا إلى البحر ليرونا ما سيشاهدون. لكن ما يمكن رؤيته بالقنابل كانوا يلعبون.
أوه لا يا وحش. القراصنة ذهبوا إلى البحر فتخيلوا ما قد شاهدوا. يمكننا الآن رؤيته، وحش بحري قد وجدوا. مرحبا يا أصدقاء. يا قبطان، هل أنضم إليكم؟ أجل. أبي قراصنة. القراصنة ذهبوا إلى البحر فتخيلوا ما قد شاهدوا. يمكننا الآن رؤيته، كنز في البحر قد وجدوا. يا قراصنة، أظن أنكم قد وصلتم إلى جزيرة غامضة. أجل يا قبطان، انظر وجدنا الكنز. أمي. واو، هذا الكنز يبدو لذيذاً. شكراً عزيزتي. أجل. شكراً أمي. عجلات الحافلة تدور وتدور، تدور وتدور، تدور وتدور. عجلات الحافلة تدور وتدور في كل أنحاء المدينة. مسيحات الحافلة بدأت حفيف، حفيف حفيف، حفيف حفيف. مسيحات الحافلة بدأت حفيف في كل أنحاء المدينة. أبواب الحافلة تفتح وتقفل، تفتح وتقفل، تفتح وتقفل. أبواب الحافلة تفتح وتقفل في كل أنحاء المدينة. العائلة في الحافلة تعلو وتنزل، تعلو وتنزل، تعلو وتنزل. العائلة في الحافلة تعلو وتنزل في كل أنحاء المدينة. صفيرة الحافلة تصدر صفير، صفيراً صفير، صفيراً صفير. صفيرة الحافلة تصدر صفير في كل أنحاء المدينة. محرك الحافلة يشتغل فروم، فروم فروم فروم، فروم فروم فروم. محرك الحافلة يشتغل فروم في كل أنحاء المدينة. عجلات الحافلة تدور وتدور، تدور وتدور، تدور وتدور. عجلات الحافلة تدور وتدور في كل أنحاء المدينة. أذني أذني. هل تؤلمك أذنك صغيري؟ لا عليك. عزيزي، سبب دموعك شيء مؤلم في أذنك. أمك ستخفف ألمك، ستريح الآن لك أذنك. أنا سأعالج ألمك كي تتوقف دموعك. أشو جمال؟ أشو. أوه عزيزي، هذا سيجعلك تتحسن قريباً. هيا استنشق عزيزي، المرض ليس مسلي. أمك ستعتني بك وتريحك من آلامك. هيا ارتاح يا صغيري، بأحسن حال ستصير.
أوه عزيزتي، سأجعلك تتحسنين. عطس مرة ومرة سعال، أنا سأعالجك في الحال. ليس الأمر ممتعا، ستبدين تحسنا. الآن حساءك ستشربي، بأحسن حال ستصيرين. مسكين بينجو، أنا سأجعلك تتحسن يا صغير. لا يا جروي لا تحزن، أعرف كيف تتحسن. ليس المرض ممتعا، كل طعامك يا صغير. نم هنيئا الليلة، وتصحو لنلعب سويا. أوه عزيزي، أنت مريض. عزيزي لست على ما يرام، لتتحسن عليك أن تنام. ليس المرض ممتعا، ستبدي حتما تحسنا. ابقى الآن في السرير، بأحسن حال ستصير. أمي نحبك، نريد القول شكرا لك. أنت هنا على الدوام، معنا في كل الأيام. أمي الأفضل على الإطلاق، ارتاحي ليزول الإرهاق. يا أولاد، لنهتم بأمكم. نعم. اسمعوا بابا، اسمعوا بابا، أين أنت؟ إني هنا، إني هنا، كيف حالك؟ اسمعوا بابا، اسمعوا بابا، ما هذا اللون؟ لون أحمر، لون أحمر، ذلك ما يكون. اسمعوا أمي، اسمعوا أمي، أين أنت؟ إني هنا، إني هنا، كيف حالك؟ اسمعوا أمي، اسمعوا أمي، ما هذا اللون؟ لون أزرق، لون أزرق، ذلك ما يكون. اسمعوا أخي، اسمعوا أخي، أين أنت؟ إني هنا، إني هنا، كيف حالك؟ اسمعوا أخي، اسمعوا أخي، ما هذا اللون؟ لون أخضر، لون أخضر، ذلك ما يكون. اسمعوا أختي، اسمعوا أختي، أين أنت؟ إني هنا، إني هنا، كيف حالك؟ اسمعوا أختي، اسمعوا أختي، ما هذا اللون؟ لون أصفر، لون أصفر، ذلك ما يكون. اسمعوا الصغير، اسمعوا الصغير، أين أنت؟ إني هنا، إني هنا، كيف حالكم؟ اسمعوا الصغير، اسمعوا الصغير، ما هذا اللون؟ البرتقالي، البرتقالي، ذلك ما يكون.
الحيوانات مثل النمور تعيش في الغابة. في الغابة أيضاً يوجد قرود وطيور بألوان كثيرة. هل تود مقابلتها صغيري جاد؟ هذه فكرة رائعة. أجل، أريد ذلك. يبدو ذلك ممتعاً جداً. سوف نذهب اليوم إلى حديقة الحيوانات لكي نستمتع ونقضي فيها أحلى الأوقات. حيوانات كثيرة في حديقة الحيوانات، نمر وقرد وأيضا فيل، ما أحلى الحيوانات. مرحبا بكم في مملكة الحيوانات. شكراً سيد زيبرا. فرس النهر في الحوض يحب البقاء داخل الماء. هذه عائلة فرس النهر، يا أحلى الأصدقاء. الصغير يفتح فمه، أسنانه كذلك أنفه كبير، يظهر لسانه ويخرجه، كم هو سعيد. صغيري جاد، أظن أنه يريد اللعب معك. هل رأيتم ذلك؟ صغيري جاد، لديك صديق جديد. انظر لذلك الحيوان، هناك نمر سوف يزمجر، صوت مخيف. انظروا، صرنا نخاف أكثر. فلتعطه بعض الحليب واحذر، فالنمر مخيف، قد أصدر صوتا جميلا، هو جد لطيف. تعالوا، عرض القرود على وشك البدء. سيداتي سادتي، الفتيان والفتيات، أقدم لكم الرائعين. القرود المجنونة. العرض لم ينتهي بعد. أين نحن ذاهبون يا أمي؟ لا أعرف. عاليا في قمم الأشجار، ما الذي يمكن أن تروا؟ هناك حيوان جديد، لنرى ما يكون. انظر، وجدنا الزرافات ذات الأعناق الطويلة، نستمتع معها جميعا، كم هي جميلة. ليس هناك ما يدعو للخوف. هذا أمر بسيط مثل أكل الفول السوداني. أراكم بالأسفل هناك. الآن سوف نتزحلق، استعدوا كي ننطلق، سوف نذهب جميعا، هيا لكي ننزلقا. ماذا يوجد في الأسفل؟ نكتشف حديقة الحيوانات، لنرى هنالك ما يحصل، هناك مفاجآت. انظروا لهذا. لقد وصلتم في الوقت المناسب للاستعراض. هذا رائع. لنشاهد عرض الفيلة، يلعبون بالكرات، شاهد كيف يمرحون، من أحلى الحيوانات. استمتعنا بهذا اليوم في حديقة الحيوانات، لعبنا كثيرا وقضينا فيها أحلى الأوقات. هل نستطيع العودة غدا؟ ربما. أرجوكِ. أمي، هل أنت بخير؟ أظن أني أصبت بنزلة برد. لا تقلق عزيزي، سأكون بخير. علينا الاتصال بأبي. ماما الآن ليست بخير. ماما تحتاج لبعض الراحة، نعتني بها بشكل كبير لتتعافى وترتاح. أوه، شكراً لكم.
حسناً يا أطفال، لنأخذ ماما إلى السرير. مريضة أنت بك نهتم، لترتاحي نفعل المستحيل. أنت بنا تعتنين كثيرا، دورنا الآن رد الجميل. ما بك صغيري جاد؟ هل أنت قلق؟ لا تقلق، أمك ستتحسن قريباً. لنقس حرارتها ونفحص الحمى التي عندها. ساعدني لنقيس الحرارة، هذا محرار به نقسها. عندها حمى هي ساخنة، الطبيب الصغير يحبها. أمك لديها حمى صغير جاد، سنحضر كمادات باردة. نبرد الحمى ببعض الجليد، البارد يشعرها بالأفضل. ماما سترتاح من جديد، أطباء ماما هم الأجمل. أوه، شكراً لك. هذا عصير لذيذ. أوه، لنحضر لها بعض الحساء بينما نتركها تنام. شكراً عزيزي. الآن سنعطي لماما العصير، وضعنا حساء كأحلى دواء. نحب المساعدة دائما، أمي نحن من أعددنا الحساء. يا أطفال، أمكم تحسنت الآن، سوف تكون بخير قريباً. أحسنتم جميعاً، الماما بخير. شكراً جزيلاً عما تفعلون. الحب والاهتمام الكبير أحلى دواء لما تمرضون. أمي نحن عائلة رائعة. واو، نحبك أمي.